السلام عليكم بناتي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله يا رب الكل بخير وصحه وسلامه. رجعت لكم بفيديو، بس قبل لا نبلش بالفيديو نصلي على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. الفيديو اليوم بديته من البدايه وياكم. عندي بقوليات، طبعا بقوليات حصه، فقلت افرزهم شلون. طبعا هنا هاي اللوبيا الحمراء مالت الحصه تختلف شكلها، ما اعرف، اول مره اشوفها بهالشكل وهالصوره وهاللون. المهم نبلش بخطواتنا للبقوليات. طبعا هنا عندي هاي اللوبيا الحمراء، اغسلهم. راح طبعا راح انقعهم الثاني يوم. هي نظيفة نظيفة، ما يحتاج حتى تلقطيهم، درا تجيك بقوليات وسخة تنظفيهم. يلا المهم، وهاي نغسلها الى ان يصفى ميها. وعندي هنا فاصولية محضرة جدريتي. قلت اني موظفة ويراد لي هيجي تفريزات حتى من اجي من الدوام رأسا اطبخ. صراحة دوامي ان شاء الله من يوم الاثنين الجاي. على الصوت، انا قلت لكم البقوليات خليتهم حتى لا اخليهم عادي، خليت بيهم ملح. هسه راح اغسل. هاي الكمية تفيدني كم وجبة يعني بصراحة. هسه هاي الملت عندي، اعذروني، راح اغلق وارجع. وهاي الفاصوليا هم اغسلهم، راح ابقيهم ورق الغار، بالعكس ما يضر. هاي هماتين مال حصة. هسه راح هم امليهم واتركهم للصبح واسلقهم. فاصوليا مليتهم مي يكفي. راح ايش اسوي؟ راح اخليهم على جنب. يلا، وهسه عندي هاي الجدريه، وعندي هاي اللوبيا اللبلبي او الحمص مو المجروش، اضيفهم كلهم. هاي راح هم اغسلهم. لا تنسون انا اصلا كنت مخليت لهم ملح وورق الغار وكبس ملح حتى لا تدود عندي. وصراحه صحيح هذا اللبلبي انقعها قبلها بيوم، بس ايش اضيف لهم؟ اضيف لهم بيكنج باودر. هل اجيب البيكنج باودر؟ اجيب لهم بيكنج باودر، راح اضيف نص الظرف. تردين تضيفيه بالكامل تضيفيه النص عادي، بس انا بقيت شوي من عنده ويا الطبخ اخلي واحد فوق الثاني على مود المكان يكفي. يلا نلتقيكم باكر ان شاء الله. هاي ثاني يوم بعد ما نقعناهم بالبيكنج باودر. هذا اللبلبي شوف صلوات شلون حبايه كبرت. طبعا هاي حصه راح اغسله غسله بحيث اصفه ميه. راح اضيف عليه قليل هم من البيكنج باودر، بس نخليه على نار عاليه ويفور. بديك نخليه ربع ساعه يفور، وبعدين نخليه على نار هادئه ونتركه. الفاصولية نفس الشيء، صلوات على محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد. شلون الحبايه مالتها كبيره. صحيا لازم قبلها بليله تنقعوه، نملي ونخليها على النار. هم يفور. شوفي فر تنصيه على نار هادئه وتتركي. وهم نطبقهم. نجي على البقوليات الاخيره، اللوبيا الحمراء، لوبيا الحصه. هاي اللوبيا الحمراء، وهذا اللبلبي او حمص الحصه، وهاي الفاصوليا. خليتهم على النار. البقوليات رحت للسوق وسوقت شغلات. طبعا ما سوقت الخضروات كامله مثل ما تشوفون. اذا مو معميلك لا تشترين، يعني لازم واحد بالسوق يخلي له فد معميل او اثنين يتسوق من عندهم، لان بصراحه ما حد يعطيك خضروات زينه. المهم شوفوا الفيديو. عاجبني اسوي مخلل البصل، بس ايش وقت اسوي حسب وقت فراغي، لان عندي هواي شغلات هالايام ولازم اروح للبنات اشتري من قرطاسي بعدني فاكهه.
رادت بنتي قال جيبي لي التفاح الاخضر تبعي. جبت رمان لان حامض وبنتي تحب الحامض، جبت لها رمان. هاي الفاكهة طبعا اغسلهم، يلا خليهم بالثلاجة. طيب هسه ايش عندي؟ دجاج. طبعا هذا ذبح ووزن. جبت افخاذ وجبت هاي الدجاجة وعندي دجاجة. خلي اجرب تكفيني دجاجتين وكيلوين افخاذ شهر كامل. انا قلت اقسم الايام والاكلات الخاصة احسن، لان الموظفة حيل تتعب من ترجع وفوق تعبها ودوختها تدوخ تسوي اكل. هي قلت اموري احسن لي. هسه نرجع لهم. لازم اقصهم واغسلهم وبعدين اعبيهم بلاكتوات. اشتريت سمك. صلوا على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. ولازم احنا الصلاة على طول. اشتريت 3 سمكات كبار، قلت مال شهر اقطعهم اقسمهم، يعني مخليه ببالي انا كل اربعاء. سمعت الصوت، صارت اول جدرية من البقوليات. وجبت وياي خشني. قلت يوم واحد جمعة سبت قاعد اطيب شيء هو السمك، خاصة من الجو يبرد عندك. قبل لا ازفر ايدي راح اقصقص ذولاك. طبعا هاي السمكات الثلاثة ثلاثتهم 25. هذا الكيلو، كيلو واحد 5. راح اقطعهم. صلوات كبار. خليني طبعا انا هنا غسلت الدجاج ونظفته وخليته بهذا اللابتوات وسلفنته مثل ما تشوفون. هنا بعد اللهم صل على محمد وآل محمد استوت. بعد راح اطفيه بحرارة المي راح تستوي اكثر. هاي اول جدرية. نشوف اللبلبي يا لبلوب. طبعا انتم عبالكم لبلب الحصين هرس يصير مريدة بعده والله، بالرغم نقعته بيكنج باودر. مية بعده شوف هاي من ينفر وتنصوه يبقيش قد ما تأخري عادي مية ما يخلص. وكو مستوي وكو ما مستوي. ونجي على طبعا حارة بس شو نسوي. هاي الفاصل شنو الفاصوليا هي تشبه الفاصل. هاي اللوب. وهنا حبيباتي اخذت السمك وقشرته بيمن بالقشارة. طبعا والله العظيم سهلت لي امور مو طبيعية. فقشرت السمك الكبار والصغار وغسلتهم مثل ما جاي تشوفون. هاي صوت الجوارين جاي خبزهم. شهوني اعجن واخبز. الطحين ماكل حصة هاي المرة مو زينة، تبعت الطحين
لازم يراد للطحين نوعية زينة حتى عجينه أخوي. وهم نسوي لنا بيتزا معجنات يعني. حبيبات أخلص وأرجع. بس أخلي ملح ما يعني أخلي واحدة واحدة. طيب سلام. هذا هسه تطلعين وتقلين حتى بعد ما تغسليها. ولو دورة ثانية والله قول ما أغسل ما أرجع أغسل ما أقدر. هاي مال وجبة واحدة سوي بعد واحد. هذا الثاني. هالكيلو سويته نص بنص يعني. شو يسموه هذا؟ خوخ نوعية ثانية. قالوا لا مو قالوا ولا زوجي. هذا اللي يشبه الخوخ بس مو خوخ هذا اللي يسمون ايران ابو الصدى ما شنو. اقضي لكم سمكات لا هم دجاج شو تسوون؟ عندنا مرقة دجاج. شو الحمرا؟ الحمرا مال البارحة انت ما اكلتها نايمات. يعني شنو؟ نتغدى بيها شكو بيها. نخليها فوق المعتل حتى لا يتلزق. اسوي كم قطعة سمكة؟ مو هاي اختي شرادة سمكة. ليه؟ بدون ما املحهم. هنا بعد ما غسلت وكملت السمك خليتها بصينية وخليت بيناتهم أكياس مثل كل مرة ووديتهم للمجمدة. وبعدها انتقلت للبقوليات وهم استووا وعبيتهم بأكياس وقبل الفريزر الثلاجة طبعا ما وديتها للمجمدة. فرغت خانة إلهم. هسه تشوفون بنفسكم. مو خشيت صار يا ولد هاي علمني على البيت بس عيني هاي اخاف يدخل تليفون يعني ما اعرف هاي دوبه همينه اصفيهم من المي اخليه كل شهور صلوات على محمد وال محمد. هاي اخر كيس. هسه خلي اشوفكم شغله. صوريني شوف يعني طلعت لي بالفاصوليه 5 أكياس زين. واللبلبي طلعت لي 2 4 6 7 8 9 أكياس. وباللوبيا طلعت لي 5 أكياس. يعني هسه لو بالاسبوع اسوي مرقه لوبيا باسبوع مره فاصوليا مره هاي راح يومين من الاسبوع. ويوم دجاج يوم سمك هاي راحت 4 أيام. شو يبقى 3 أيام. 3 أيام نسوي مرقه شوف لحم بالحمص نشوف شنو تبسي مرقة شجار شغلات. بس هذا اللبلب دائما نستفاد منه بهواي شغلات حتى لا تطلعي له تخلي له مي حار وتفوري وياكلوا. حبيباتي هذا كان فيديو التفريزاتي اللي هو مثل ما شفتوه من البداية. طبعا مو تفريزات كاملة. هاي بضع منها تعرفون انت ياخذ وقت وما اعرف شنو. بعد ما اسولف لكم ما اسولف لكم مش اريد منكم تنطوني لايك واشتراك ولا تنسوني ارجع باللايك والاشتراك. اللي هنا خلص الفيديو حبايبي واقول مع السلامة.